لا راضية، زعما وصلتوا حتى للدار ما بغيتوش تدخلوا تشربوا معنا تا كاس اتاي؟ ولا والله لا تقولوا راكم خاطفين البرية. يا والله لا زيدي زيدي دخلوا. لا راضية بعدا تنهجوا شوية بديك تمارة. والله لا غير سمحي لنا عذبتناك معانا. لا عيشه قاعدة بالولاد راحة، والله الا بالفرحه عليا. تا انا راني نوجد مع وليدي، ايوا راه ما بقى قد ما فات ان شاء الله ونفرحوا بهم. ايوا عيشه قولي لي، راني بغيت نهضر معاك على حساب الدفوع. راه قال لي ولدي زعما كي راكي قلتي له يجيب لك الدفوع. عيشه واش غادي ديري انت شي حاجة عندك هنايا في الدار؟ ياك زعما تفاهمنا كلشي غادي نديروه في الصاله، وتجيبي حبابك وهلياتك وشحال ما كان مرحبا بهم. يا لا راضية، يا انا في الاول زعما ياك هكا كنت نقول الدفوع ديال بنتي واه يجيبوه، ولا اني دركي راني ما غادي ندير حتى شي حاجة في داري. راكي شفتي مسكينه هذيك المخلوقه راها ماتت وجاتني حشومه. راكي شتي راه جاتنا الباب عند الباب. ايوا جاتني حشومه ندير تا انا الفرح في داري والموت فاصليه. ايوا راني ما غادي ندير حتى شي حاجة، كلشي غادي نديروه في الصاله. واه لا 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 راني زعما كاين قبيلة باش نجبد الهضرة انا وسعيد. ايوا قلت بعدا حتى نوصل للدار، انا ما حسابنيش غادي توقفوا غير عند الباب، قلت زعما غادي تدخلوا نديروا برادة تاعي ونتفاهموا على هاد الشيء. لا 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 راضية لا. ايوا على اني انا راه عندي حبابي وجيراني وهلي، ايوا ضربوا حسابهم. لا لا راضية وغاديروا الطوابل بالزيادة. كون كان يا عيشه بهاد الناحية، يا انا راني يقولوا لي لا لا راضية يا مولات الهمه والشان ونكبر بالواحد. واش حساب لك غادي ندير الطوابل غير حدو قدو؟ ولا لا لا غادي ندير بالزيادة وغادي يخدم لنا واحد ال traiteur كبير في بركان، والعرس نتاع ولدي سعيد غادي نخلي الناس كلشي تهضر به. ايوا راه غير حورية تخرج لنا مرا، ها وتستاهل داكشي بعدا اللي راه دايرو عليها ولدي سعيد. انا علي الشيطانه لا لا راضية، كيفاش هادي زعما تخرج لكم مرا؟ وكي شتي بنتي حورية مسكينه راها غير هني كيشاونيه، ها زعما كاين اللي في قلبها راه على لسانها. المخلوقه لو كانت شي وحده زعما ليها كان قافزه، يا لو كان راها خرجت العجب في سعيد. يا انا زعما نيا الصراحة بنتي الله يعمرها سلعه، يا راها عسل عسل عسل. درك تقولي قالتها عيشه، يا راها المعاشره هي اللي فتاشها. واه لا لا عيشه يا ما تفهميش قصدي بالغلط، زعما نيك راكي عارفه شحال من واحد يكون ولد الناس ويطيح في شي وحده بنت الحرام، وشحال من وحده تكون بنت الناس وتطيح في شي واحد ولد الحرام اللي ما يستاهلهاش. ايوا نطلبوا يا عيشه ربي يوالمهم مع بعضياتهم ويرزقهم ربي الذرية الصالحة. تا انا يا عيشه راني ندور لوليداتي غير هنا والراحة. واش حساب لك راه حنا نبغيو نزوجوهم غير باش نشوفوهم مرتاحين؟ واش حساب لك نبغيوهم في المشاكل ولا؟ ايوا هذه هي عيشه. يا انا خصني نمشي، سيد الحاج خصو يجي ويلقى العشاء ديالو ويلقى الماكلة ديالو واجدة. راكي عارفه الرجال خص من يدخلوا للدار يلقاو كلشي هو هذاك. ايوا هذه هي عيشه. والله الا نسيت السي الحاج مسكين كاع ما سولتكش عليه كي راه داير وكيبقى. يا وقولي لي راه مزيان بعدا اليوم، راه مليح شوية. ايوا عيشه راه مليح الحمد لله الحمد لله. وايوا راه غير الصحة والسلامة. هذيك الطاكسي راها هلكاتو عيشه، راها هلكاتو. انا زعما راني قلت له فوت تجمع واجرك انت باقي لك ما تخدم، قال لي لا والو انا ديك الخدمة هي اللي كنلقى فيها راحتي. ايوا راه مشى يتلف فيها وقته، خليه اش غادي نديرو له. حورية كي قسيتك اختي سمحتي في عجوجتك برا واقفة مع ماما ودخلتي ما خليتيهاش تقول لك بالسلامة. على خدايمها الزينة، يا لو كان تشوفي واش خدمت فيا بردي بردي كنت غادي نطيح تما بلا رياح. يعطيك شي طالي نعبرها تقول لي ما جاتش عليك، راكي ضعيفة خصكي تسمعني. الحاجة اللي درتها والتاج اللي ركبته في راسي تقول لي جاك عوج راسك ما راهش مقاد. يا بردي واش ركبت فيا واش ركبت فيا، ردحتني ردحتني. قول لها انت يا واش داك، ياك انا اللي غادي نلبس وانا اللي خصني نختار وانا اللي عروسه. سبحان الله اختي، النهار الاول درتي الغلط. اللي ديتيها معاك، خليتيني انا اللي اختك وديتي معاك عجوجتك، انا اللي صغيرة ونفهم في هاد المسائل. ديتي معاك ماما وديتي معاك العنقروشه ديال العجوجه ديالك. ما فهمتش انا باش كنتي كتفكري. واش النهار الاول من قالت لك نمشي معاك حتى انت دوري لها على السبه وقول لها راني حقه ما تحقه، ولا انت ما تعرفيش تقولي هاد المسائل هادو؟ هي فرضت عليك تمشي معاك، صافي تمشي معاك. والله يا ايمان اختي الا ركبوا فيا واحد الفقسه، واش غادي نقول لك، ندمت من ديت معايا ما وعجوجتي، راها دخلت بيناتنا غير ديك النكافه. من شافتني مسكينه غير نشوف بعينيا، ايوا دخلتني وقالت لي شوفي، يعني انا غادي نقول لهم واش غادي تدي واش غادي تخلي واش راه خارج. وعاد ديك عجوجتي شوية تهدنت، وما انا كون ماشي ديك النكافه اللي مسكينه سلكتني وكان راها دارت لي الشو. هذيك عجوجتي يا تعرفي يا ايمان واحد العماريه مشات اختارتها لي، واش غادي نقول لك، ديال عام 14. يا ويلي يا ويلي الفكعه يا ايمان، كانت غادي دير لي غير التبهدايل والشوهه وتقول لك انا اللي كنعرف الهمه ونعرف الشان. دير فيك الزوج فايت العدو. والله لا يا حورية اختي على هادشي بغيت تمشي معاك. ايوا قولي لي مزيان بعدا، كانت نقافه تما هي اللي عاوناتك. قولي لي بعدا اختاريتي شي حاجة زينه؟ راهم قالوا لي واحد العماريه راني سمعت عليها خرجها هذاك، مانيش عاقلة على السمية ديالو، مهم في بركان هو راه معروف، كيدير داكشي ديال التنقاف وعنده داكشي ديال الصالون. والله اختي ما بقيت عاقلة على السمية ديالو. قالوا لي راه دخل واحد العماريه يهزوها شي 12 واحد. واش هذيك هي اللي درتي؟ هذيك هي اللي درتيها حورية اختي؟ يا ايمان يا راه حنا ما درناش حتى ديال 6، غادي ندير عاد ديال 12. يا درت غير ديال 4 بركات علينا. كلشي بديك عجوزتي كلشي بيها. يا لو كان تشوفي مشينا عند واحد النقافه يا ايمان عندها كل شي يشعل، كل شي يلش، وتمشي لي غير عند الحوايج القدام. تبقات عليها لالا هذه راها فاتت الموضة ديالها، يا لالا هذه راها فاتت، يا لالا هذه راه حنا خدمنا بها قدام العرس، هادشي اللي راه خارج اليوم، هادشي اللي راه خارج، هادشي اللي جبناه، هادي جبتها غير البارح. تشوفي بحال اللي بغات دير لي الشفايه. انا راني حاسه هاد عجوجتي هادي راه غادي دير لي شي شوهه في هذاك العرس، راني حاسه بها. ايوا شوفي حورية، الا بغيتي تردي لها الصرف ديالك غادي تعيطي لسعيد وغادي تهضري معاه وقولي له انا داكشي ما بقاش عاجبني، بغيت نبدل، وشوفي شي نكافه اخرى ولا روحي غير عند نفس النكافه واختاري اللبسات اللي بغيتيهم نتيا، ماشي اللي اختارتهم لك النكافه، وديني معاك ونهار العرس نفاجئوا لاله راضية نخليوها تحت الصدمة، وديري داكشي اللي بغيتي نتيا من الطيافر ومن اللبسات ومن التيجان ومن الاكسسوارات، ديري داكشي اللي بغيتي اختي. ونشوفوا حتى الكوافيره اللي تكون زينة ودير لك داكشي زين، وخلي لاله راضية نهار العرس تحك بالسم ديالها. انا سعيد كيجيني كيسمع لك الهضرة ديالك حورية اختي. والله الا يا ايمان اختي الا عندك الصح، راه تبان لي نمشي انا وسعيد ونديك معايا ونبدل داكشي. الصراحة اختي ما رانيش مرتاحة له، ما نكذبش عليك، حتى حاجة ما كانت عجباني، واخا اختارت لي النكافه ولا اني بحالي ما ارتاحيتش. غادي نشوف مع سعيد ولا بغا نوليو تمشي معايا، ياك اختي ما تمشي معايا؟ خالتي فاطمه، بغيت نهضر معاك على قبل الباتول. البارح في الليل كنا مجمعين وقالت لك يمكن الا بغات تولي لدارها، وقالت لي زعما راها خافت تقولها لك خالتي فاطمه. علاه تخاف تقولها ليا؟ يا بالفرحات عليا تولي لدارها، والله بنيتي لا بالفرحات عليا، ولا اني دركي ربايباتها ما راهمش عارفين راها حامله، وإلا مشات عندهم تما غادي يحسوا بشي حاجة وتخافي ينوضوا يديروا لها عاود شي فضيحة. يعني بنيتي والله ما كرهت، واش انا كرهت ولا؟ ايوا خالتي فاطمه، نحاولوا ما امكن اننا ما نبينوش بان ما باتول راها حامله، حتى هي تتصرف عادي حتى يتثبت داكشي اللي راه عندها في كرشها. وخالتي فاطمة بيني وبينك هادوك ربيباتها راه واخا تعرفي ما نعرف شنو غادي ديري، غادي يعرفوا بان ما راها حامله. راكي عارفه الباتول الوحم ديالها شوية صعيب. ايوا واش غادي نقول لك خالتي فاطمة، صافي كما نقولوا دعي لها بالتسخير وبالتيسير وديروها في يد الله، ولا راها مكتابه راها مكتابه. المهم انا غادي نقولها لها، والله وخالتي فاطمة فرحت لها زعما من فكرت هكا على هذا القبال هذا، داك الشيء اللي داروه لها هي وبوشعايب، يعني راه مشى مادام فكرت انها ترجع لدارها. ايوا الله يجمعهم في الخير والله يسهل عليها ان شاء الله يا ربي. الله بنيتي يا سمر، واش الباتولي ما تبينش؟ الباتول راني عارفتها يا بنيتي، يا راه حنا هنا في الدار وما سالكينش معاها. كي شتي مسكينه كي كدير، عاد فين تمشي تما ويجيو عندها ربيباتها. انايا غادي نقولها لبوشعايب، نقول ما يجيو عندها ما يدوروا عليها، والله الا يعطيوها الثقة، يعطيوها الثقة راه بنيتي، يعطيوها الثقة. هذا خالتي فاطمة محال، راكي عارفه بوشعايب مع بناتو، واخا يقول لهم ما تجيوش عندي هما غادي يجيو عنده. بوشعايب بناتو واعرين بزاف، ايوا غير الله يحضر السلامة. هادشي اللي غادي نقولو. وقولي لي بالنسبة خالتي فاطمة العادل، كي دار مع بنت عيشه؟ ما قلتيليش ديك النهار كاع، ما عاودتيليش شنو داروا، شنو تفاهموا، واش كملوا ولا ما كملوش؟ بنيتي يا سمر، يا عيشه وبناتها تقعد لهم الزهر والميمون، الحمد لله يا ربي وشحال فرحت لهم والله بنيتي، وربي شاهد عليا يا بنيتي. صافي راهم غادي تا هما يديروا العرس، بقى لهم قد ما فات، ولا اني مازال زعما كاين ما تاكدوش نيشان فوقاش يديروه، واش يديروه في الصيف ولا مازال عاد. ايوا يا بنيتي راه خلاتو بلا عقل، واش حساب لك راها هبلات وهبلات، وراكي شتي ايمان عندها كلشي زين، غير لسان اللي شوية راكي عارفه بعضك. خالتي فاطمة هادوك هما البنات والا فلا، ماشي بحالنا حنايا غير داين الشنعه. حتى انا لو كان كنت مطوره ما كانش غادي يوقع لي هادشي مع السي محمد. ايوا ربي خدا لي حقي الحمد لله، وراني كنشوف بعينيا السيدة ولدات في الحبس وراها معذبة، وهو خارج بخدمته ولا خدمة لا ردمه. ايوا الحمد لله يا ربي، كل شيء اللي اداني غادي ربي ياخذ لي حقي فيهم. حتى ديك لاله راضية كتعطي سمها غير من تحت لتحت. ايوا والله يحسن عوان بنتي عيشه حورية مسكينه، والله الا حتى هي راه ما بقى لها والو لعرسها. قولي لها خالتي فاطمة، قالوا لي بقات غير سيمانه وعيشه ما جات عرضتنا ما كبرت بينا، مالها؟ يا بنيتي يا سمر، جات عيشه عندي مسكينه يا وقالت لي لاله فاطمة راني بلا ما غادي نعرضك، ارواحي من دركي. لا بنيتي قالتها لي، غير انا راني نسيت نقولها لكم. قالت لي قوليها لسمر والباتول، واه قالت لي ماشي عاد تسناوني تنجي نعرضكم، راها ما غادي دير حتى شي حاجة هنا في الدار، غادي كلشي يديروه في الصاله. ولا اني راكي عارفه ندخلوا عليها حتى حنايا واحد العشية. لا خالتي فاطمة العيب فيك نسيه اللي ما قلتيلناش. ايوا صافي هذيك هي خالتي فاطمة، غير وجدي شي عشية هكا ونمشيو عندها ندخلوا عليها نباركوا لها. وقولي لها خالتي فاطمة شنو راكي ناوية ديري لها في ال cadeau؟ انا والله ما عرفت، راني تالفه، واش نعطي لها الفلوس ولا نشري لها شي حاجة راها محتاجاتها، ما عرفتش. انا بنتي يا سمر غادي نعطيها لها فلوس، وها بنيتي راها عندي واحد البركة، والله بنيتي شحال وانا نجمعها لها، كنت ضاربه حسابي لبنت عيشه، راكي عارفه مسكينه حتى هي ما فحالهاش. ايوا كنت نجمع لها وراها عندي وغادي نعطيها لها. حتى انت يا بنيتي الا بغيتي زعما كان تعطيها لها فلوس كانت احسن، واه راكي عارفه راه شلا حوايج غادي تشريهم، راهم تابعينها شلا مسائل. شوف خالتي فاطمة، هضري مع عيشه وقولي لها الا كانت خاصتها شي حاجة الحورية مازال ما شراتها لهاش، ولا باغية شي حاجة راه في خاطرها، ولا تقولها لي انا نجيبها لها. راكي عارفه خالتي فاطمة انا بنات عيشه عزازين عليا وربي شاهد، حتى عيشه عزيزه عليا ما نكذبوش. صيدي واش راك تمشى على البيض ولا واش مقليل ومازال ما وصلناش لهاد بركان هذا؟ سمعي نقول لك لالا، راني كنتمشى على حساب السرعة المحددة عندي، ماشي بغيتيني نطير. الا بغيتي طير لالا وشدي الطياره، الله يرحم الوالدين، وما تزيديش تتناقشي معايا، راني معصب. ومالك وليدي انا تبرد فيا الجنون ديالك؟ غتكون معصب ولا تفرقع وانا واش داني فيك؟ انا راني غير سولتك، شفتك تمشى بحال راك تمشى على البيض، وكان جيت نتمشى على رجليا لو كان راني وصلت، وانا راه تابعني واحد الغرض مهم عندي في بركان. ها وليدي الا راك معصب روح حط هاد الطاكسي وتجمع، ما تبردش جنونك في عباد الله. اسمع لالا، انا ما رانيش نبرد فيك الجنون ديالي، انا راني عطيتك يا خو جوابك، والله يرحم الوالدين ما تكثريش معايا الهضره، خليني ندير خدمتي. ايوا خدم، شكون قلعك؟ واش انا راني وقفتك على خدمتك ولا؟ يعني راني هضرت غير واحد الهضره قلت لك اسيدي زعما طلق راسك، راني بغيت نوصل فيه الساعة، عندي واحد الشغل، وانت راك تما كاين عليا طلعت عليا. واش اسيدي عصباتك مرتك وراك جيت تبرد فيا يا مجنونك ولا؟ يا بحال هاد الرجال هادو هكا يديروا، غيعصبوهم من النصا ديالهم ويجيو يخرجوهم في عباد الله. واش دخل مرتي الهضره لالا؟ هو خلينا نحترموك الله يرحم الوالدين، ولا غادي نزير لي منو ننزلك. هاي هاي هاي، قال لك نزير لي منو تنزلني. ايوا ما تنزلني من هنا وتركبك الصطافيت من هنا. واش حساب لك ما رانيش نعرف الحقوق ديالي ولا؟ شي واحد يكون راكب في الطاكسي ويجي ينزلو مول الطاكسي ولا حتى يمشي يتربى. واش حساب لك راكي شتني هنايا مرا شيبانية بغيت تحقرني واحد الحقار؟ انت واحد الحقار انت. ايوا دركي غير نغير فيك المنكور وندير يديا في ودنيا ونجمع لك عباد الله. بصح استنى نوصلو شي جدارمي وغادي تشوفوا واش غنخدم فيك. ايوا صافي لالا الله يرحم الوالدين، صافي غير سكتينا صافي.